نزيدو نكملو فين وقفنا. غير هنا واحد الرومارك، يعني في هاد ليكزيرسيس كان علينا نطبقو الكونديسيون او ليميت، نبداو ب ا سير دو. كان علينا علاش؟ غير باش نسهلو على راسنا الطريق. هادي بغيت نشرحها في حالة انه طاح لكم هاد التمرين في الامتحان، حاولوا تبداو بهاد الكونديسيون. هو فيه غادي يسهل عليكم الطريق. حنا بحال دابا طولنا على راسنا الطريق، ولكن ما عليهش، ما طولناش، غير باش ما نتلفوش وصافي. دابا نمشيو نطبقوا لي كونديسيون او ليميت في ا سير دو. علاش انا قلت لكم غادي يسهل لنا؟ حيت في ا سير دو يعني في فونكسيون 3 غادي راه غير اون فونكسيون ديال ا 3. فونكسيون 3 ها هنا دابا غادي نشوفوا وعاد نوليو غادي نرومبلاسيو في هاد لي غولاسيون. هاد لي غولاسيون نحتفظوا بهم، هما هادو غادي نحتفظوا بهم فين معنا. دونك في ا 2 عندي في 2 في ا سير 2 كتساوي في 3 في ا سير 2، وعندي في 2 بريم في ا سير 2 كتساوي لي في 3 بريم في ا سير 2. متفقين معايا؟ نمشيو نجيبو دوك لي فونكسيون كنت حسبتهم، كنت لخصتهم في واحد البليصه، هي هادي ها هما فينا. هادي هي في 2 وهادي هي في 3. في 3 شفتو كتكتب غير على اون سول ايكواسيون، دونك غادي يسهل علينا الحساب. الساعه غادي نخرجو. دونك هادي شنو كتكافئ لي؟ الاولى هادي، يعني هنايا يعني ا 2 نبداو ب ا 2 في 2 يعني ا 2 اكسبونونسيال اي كا 2 ا سير 2 بليس ا 2 بريم اكسبونونسيال موان اي كا 2 ا سير 2 ايكالا في 3 في ا سير 2 اللي هي ا 3 اكسبونونسيال اي كا 1 في ا سير 2. الزاوجة غادي تجيب لنا يعني لا ديريفي ديال في 2 غادي تهبط لي اي كا 2 في ا 2 اكسبونونسيال اي كا 2 في ا سير 2 موان اي كا 2 في ا 2 بريم اكسبونونسيال موان اي كا 2 في ا سير 2 ايكال اي كا 1 يعني لا ديريفي ديال هادي في ا 3 اكسبونونسيال اي كا 1 في ا سير 2. فوالا. هنا نحاولوا كما درنا قبيله، نحاولوا نقصيو ا بريم ولا ا 2. نقصيو دابا ا بريم نضربو في نفس السيناريو، نضربو في موان اي كا 2. غادي نضربو هاد ليكواسيون الاولى في موان اي كا 2. الواحد غادي نضربو هادي الواحد، هادي رقم واحد وهادي رقم زوج. غادي نديرو ان، بغينا نقصيو ا بريم يعني غادي نضربو في البليس باش نجمعوهم. غادي نديرو ان بليس دو، يعني الان بليس دو سما غادي يجيب لي هادي هادي مع هادي مشات، غادي تعطيني هنايا غادي تعطيني جوج اي كا 2 ا 2 اكسبونونسيال اي كا 2 ا سير 2 ايكال. هنا مشات، هنا سما غادي تعطيني اي كا 1 اي كا 1. فوالا هنا لاحظوا هنا اي كا 1 وهنايا فاش غادي نضربو قلنا في اي كا 2 يعني بليس اي كا 2 في ا 3 اكسبونونسيال اي كا 1 ا سير 2. تمشي هاد الاي مع هاد الاي مع هاد الاي ونخرجو ا 2 ايكال كا 1 بليس كا 2 ديفيزي بار زوج كا 2 اكسبونونسيال
منين تطلع هنايا تولي موان، منين تطلع هنايا تولي موان، يعني إي كا 1 موان كا 2 في أ سير 2، هادشي مضروب في أ 3. فوالا هادي هي أ 2. إلا بغينا نخرجو أ 2 بريم خصنا نضربو في موان، يعني الواحد نضربوها في موان إي كا 2. إلا ضربناها في موان إي كا 2 ونجمعو الأن زائد 2، يعني الأن زائد 2 موان، يعني مشات هاديك الموان مع الموان تعطيني موان زوج إي كا 2 أ 2 بريم إكسبونونسيال موان إي كا 2 أ سير 2 موان تعطيني إي كا 1 موان كا 2 في أ 3 إكسبونونسيال أ 3 بريم ماشي بريم أطونسيون إي كا 1 أ سير 2 تمشي الإي مع الإي وغادي نخرجو إي 2 بريم إيكال هاد الموان ملي غادي تدخل غادي تقلبهم غتولي كا 2 موان كا 1 ديفيزي باغ زوج كا 2 إكس. هنا الموان كيتطلع تولي بليس، يعني إي كا 1 بليس كا 2 في أ سير 2. فوالا هادي هي أ 2 بريم. دونك عندي أ 2 وعندي أ 2 بريم هنايا في أ 3. أطونسيون في أ 3. دونك منين خرجت هادو نمشي نغومبلاسيهم هنا، نغومبلاسي هنا ها أ 1 فين يا ربي، فوالا اسمو خرجت هنا بعدا. هنا عندي فين ماشي هنايا، نمشي نغومبلاسي في ليكواسيون هنا أ 1 راني مخرجها اون فونكسيون دو أ 2 و أ 2 بريم، و أ 2 ها شحال كتساوي و أ 2 بريم ها شحال كتساوي، نمشي نعوضهم ونجبدهم حتى هما اون فونكسيون ديال أ 3. دونك نمشي نحطهم هنا. دونك عندي هادو هما فينا صافي، غادي نحاول نوطيهم بحال هكا. فوالا نجي ل أ1 إيكال خرجتها قبيله إيكال كا 2 بليس كا 1 ديفيزي باغ زوج كا 1 فوا أ 2. أ 2 هي كا 1 بليس كا 2 سور زوج كا 2 إكسبونونسيال إي كا 1 موان كا 2 أ سير 2 أ 3 نزيد عاد نكمل مضروبة عاود في إكسبونونسيال ديال أ 1 اللي كانت هادي راها هادي هي أ 2، ولكن باقي واحد ليكسبونونسيال اللي كنت هادي، يعني راه ليكسبريسيون عندكم إي كا 1 موان كا 2 في أ سير 2 بليس كا 1 موان كا 2 ديفيزي باغ زوج كا 1 فوا أ 2 بريم. أ 2 بريم فراه أ 2 بريم هي هادي كا 2 موان كا 1 ديفيزي باغ زوج كا 2 إكسبونونسيال إي كا 1 بليس كا 2 divisé par 2 fois A، يعني A sur 2 fois A3 fois هذه هي A2 بريم، وهذه أصلا ديجا كانت مضروبة في إكسبونونسيال إي كا 1 بليس كا 2 هاد الشي في A divisé par 2. دونك A1 إيكال هنا عندي أ 3 هنا عندي أ 3 نقسم هنا على أ 3 أ 3 إيكال كا 1 زائد 2 في كا 1 زائد 2 يعني هي كا 1 زائد كا 2 ديفيزي باغ يعني أو كاري ديفيزي باغ 2 في 2 4 كا 1
K2 بليس اكسبونونسيال هادي في هادي، يعني هادي زائد هادي تمشي غير هاد واه تمشي غير هاد غتعطينا، حيت راه هنا الموان كيف تحط لي هنا بليس، هنا بليس علاش وقفت كا موان كادو كا موان كادو، يعني نديرو لهم لا صوم راه ان دومي زائد ان دومي تعطيني واحد، دونك هي اي كا موان كادو فوا ا بليس هادي اتونسيون هنا كانت عندي كادو موان كا ان في ننهيها، يعني هنايا ملي نديرو اسمو شوف عندي نعملو هنا بواحد الموان يتولي لي هنا موان كا ان موان كا2 au carré divisé par 4 K1 K2 exponentielle I K1 زائد K2 مضروب في A. متفقين معايا؟ فوالا دونك هذه هي A1 sur A3 A1 sur A3 هي نعملو بهاد 1 sur 4 1 sur 4 يعني 1 sur 4 K1 K2 facteur 2 K1 زائد K2 au carré exponentielle I facteur de K1 moins K2 fois A moins K1 moins K2 au carré exponentielle I K1 زائد K2 fois A. هذه هي A1 sur A3. ميم ريزونمون غادي نلقاو A1 بريم sur A3. ها هي فينا A1 غادي نجي نعوض A2 مي هنايا عندي K1 موان K2 غادي تتلاقى لي مع A2 اللي هي بوزيتيف. هنا نشوف كيفاش غادي نديرو لها، غادي تتلاقى لي A موان بي عامل لي A بليس بي، غادي تعطيني ديريكتومون غادي نديرها، تعطيني K1 au carré moins K2 au carré divisé par 4 K1 au carré exponentielle عندي A1 A2 هاش هكا تساوي K1 موان K2 و الأخرى يعني A1 بريم ها هي فينا. لاحظوا معايا هنايا عندي K2 بليس K1 هنايا K1 موان K2 يحشيوها الناش اتونسيون، وعندي هنا واحد الموان ها هي فيه. متفقين معايا؟ دونك الحساب غادي نديروه. دونك اكسبونونسيال نحاولو نكتبو لي اكسبونونسيالات باش ما ندوخوش. A2 اكسبونونسيال ديال A2 هي I K1 moins K2 في A sur 2 في A3 فوالا في اكسبونونسيال moins I K2 plus K1 A sur 2 plus هنا K2 plus K1 sur زوج A2 بريم. A2 بريم ها هي فين هي K2 moins K1 c'est-à-dire هي K2 au carré moins K1 au carré sur 4
طورسيون هنايا درنا كا ان و كاري. هنايا كانت عندي ا دو، ا دو عندها زوج كا دو، وهنايا كانت مضروبة غير في زوج سير كا ان، يعني هنايا تبقى لي كا ان في كا دو، كا ان في كا دو. دونك هنايا عاود كتعطيني 4 كا ان كا دو في اكسبونونسيال، بلاش نضربو في ا دو بريم، يعني نضربوها في اكسبونونسيال بعدا، اكسبونونسيال اي كا دو موان كا ان في ا سير دو، في ا دو بريم، ا دو بريم فراها ها هي فينا ا دو بريم، يعني ديجا راني ضربت في هذا الشيء، ها هو فين ضربته هنا، ولكن باقي لي هذا، يعني هنا اكسبونونسيال اي كا ان بليس كا دو في ا سير دو في ا تروا. هاد ا تروا بلا ما نديرها حيت راني قاسم عليها، راني حيدتها منا وحيدت منا، راني قاسم عليها هنايا. فوالا دونك نحاولو نديطايو هاد ليكسبونونسيال اللي عندنا، لي زيكسبونونسيال يعني ا ان بريم ديفيزي باغ ا تروا ايكال، ونعملو بان كاتريام كا ان، ان سير كا ان كا دو فاكتور دو اكسبونونسيال ها اي كا ان، وهنا غادي تدخل موان اي كا ان، مشات زيرو، غادي تعطيني هي اكسبونونسيال موان اي كا دو ا. متفقين معايا؟ فوا كا ان او كاري موان كا دو او كاري بليس ليكسبونونسيال مع ليكسبونونسيال عاود هنا كا ان غادي تعطيني بليس اكسبونونسيال اي كا دو فوا ا، حيت ها اي كا ان وهنا عندي اي موان كا ان، يعني يمشيو اي كا ان سير ا سير دو، اي كا ان اي كا دو ا سير دو، يعني دو تمشي مع دو، يعني ان دومي زائد ان دومي تعطيني واحد، تبقى لي اي كا دو عامل دو كا دو موان كا ان او كاري، كا دو او كاري موان كا ان او كاري. فوالا هادي هي ا ان سير ا تروا. إلا لاحظتو هنايا نقدرو نعملو غير بواحد الموان، غتعطيني ان سير كاتر كا ان كا دو، نعمل بواحد الموان، هاد الموان يعني تولي لي هنا موان كا دو، هنا بليس، وهنا تولي موان. متفقين معايا؟ يعني غادي تعطيني عملت غير بواحد الموان هنا، هنا ولات لي بليس، هنا ولات لي موان، تخرج واحد الموان، كون تدخل تولي هنا بليس وهنا موان. ها هي كا ان او كاري موان كا دو او كاري هي نفسها هادي، يعني نعمل بها، تعطيني كا ان au carré moins k2 au carré facteur de exponentielle moins i k2 a moins exponentielle i k2 a. نعمل بواحد الموان هنا، يعني تولي لي هنا موان وهنا بليس، عاد نولي نعمل ونضرب هنا في موان، يعني كي تدخل الموان هنا تولي بليس وهنا تولي موان. نقسم هنا على زوج اي ونضرب هنا في زوج اي، exponentielle ik2a moins exponentielle moins ik2a sur 2i، هذه هي السينيس ديال k2a. هاد دو مشات مع واحد دو هنايا، غادي تبقى لي موان اي k1 او كاري موان k2 او كاري ديفيزي باغ زوج k1 k2 سينيس k2 فوا. هاد الموان باش ما نخليوهاش ندخلوها، تعطيني اي k2 او كاري موان k1 او كاري ديفيزي باغ زوج k1 k2 سينيس k2 فوا. هادي
A1' divisé par A3. فوالا احنا خرجنا A1 سير A3. نمشيو ل A1 يعني بلا بريم نشوفو واش نقدرو نديطايوها. هي هادي هي فين ما عندناش هنايا شي حاجه اللي كتشابه باش نقدروا نعملوا بها. عندنا غير هادي 1 سير اي 4 لا بويسونس 4 واش يمكن ديجا عملنا بها. هي هادي ها هي فينا ديجا عملنا بها. بقات لي واحد الاكسبونونسيال اي كا 1 و اكسبونونسيال اي كا 1. هنا عندي بلس كا 2 وهنا عندي موان، يعني كا 2 ما نقدرش نعمل به، ولكن عندي اي كا 1 ا وعندي اي كا 1 ا نقدر نعمل به. دونك نجيو هنايا نديروها هنا في عندي حدا هادي A1 sur A3 شحال كتساوي لي؟ كتساوي لي 1 sur 4 K1 K2 facteur 2 K1 plus K2 au carré exponentielle moins IK2 fois A moins K1 moins K2 au carré exponentielle I K2 fois A. هاد الشي كله مضروب في exponentielle I K1 fois A. فوالا هادي A1 سير A3. تقدروا هنايا كيما الحل اللي راه دايرين لكم، يعني هنايا تعمل بكا كا او كاري، يعني هنايا تخرج كا تخرج لك كا او كاري عامل. ها هي بدات كنعملو بكا عامل 1 زائد كا 2 سير كا 1، يعني بحال ما درت والو. هاد الشي راه كان او كاري. ها منين ندخل كا 1 هنايا كا 1 نضربوها هنا تبقى كا 1، نضربوها هنا تمشي كا 1 مع كا 1 تبقى لي كا 2، يعني كا 1 زائد كا 2. ها كا 2 او كاري. ولكن منين نعمل بها منين تخرج، الا خرجتها من الاو كاري تخرج كا 1 او كاري. الا خرجت كا 1 او كاري يعني تمشي كا 1 مع كا 1 وتبقى لي هنا واحد كا 1 سير كا 2. كا 1 سير كا 2. والله نعمل بكا 2 نفس السيناريو كا 2 وتخرج لي هنا كا 1 سير كا 2 وتمشي عاود كا 2 وتبقى لي كا 2 سير كا 1. المهم هذاك الشيء يعني غير الا بغيتو تسامبليفيو الكالكول، مي يعني اون جينيرال هذه هي الريزلتا الفينال. دونك A1 اون فونكسيون دو A3 A1 بريم اون فونكسيون دو A3، يعني تقدر ترجع A3 هنا A1 اون فونكسيون دو A3 وخرجنا A2 اون فونكسيون دو A3 و A2 بريم اون فونكسيون دو A3، يعني نقدروا نكونوا جاوبنا على الكيستيون 1 كامل. دونك فين دوزو question 2 اسمو كيقول لك calculer le coefficient de réflexion et transmission. هاك coefficient de réflexion et transmission نظن راكم فاهمينهم مزيان، حيت شرحت لكم الشيما. قلت لكم هنا اوند ريفليشي وهنا اوند ترانسمي. حنا الكويفيسيون دو ريفليكسيون اسمو كنقولوا هو الريفليشي، يعني الفونكسيون ريفليشي divisé par fonction incident. هذا هو coefficient de réflexion. coefficient de transmission هي fonction transmis l'onde transmis، نقول الفونكسيون l'onde transmis على l'onde incident. دونك هذه هي اللي كنعرفوا حنا. نجيو نشوفوا نطبقوا هذه القاعده. دوك هاد لي كونستونط هما عندي هنا de les coefficients de transmission, de réflexion et de transmission.
Voilà. Les coefficients de réflexion et de transmission. نبداو اولا بالcoefficient de réflexion. Là, le coefficient de transmission. Coefficient de transmission, d'abord حنا نهضروا على l'onde générale. ما حناش نهضروا على une seule partie. دابا رانا نهضروا على هذا السيستم توتال. دونك l'onde incident ها هي جايه. l'onde transmis ها هي. دونك l'onde transmis هي هذه، لوند ريفليشي هي هذه. دونك حنا شنو كنديرو؟ قلنا تي شنو كتساوي لي كوفيسيون دو ترانسميسيون كيساوي لي في ريفليشي في ترانسمي لا نورم سير في انسيدون لا نورم. في ترانسمي اللي هي في 3 ترانسمي اتونسيون غير بارتي ترانسمي لا نورم ديفيزي بار في 1 ترانسمي انسيدون اللي راها جايه او نورم. دونك هذه شنو كتساوي لي؟ تي غير البارتي اتونسي. شوف هذه شنو كتسينيفي، يعني البارتي غير ترانسمي في 3 والبارتي انسيدون في الان. البارتي انسيدون في الان نمشيو ندبرو على ديك لي فونكسيون 3 ها هما فين. هذه البارتي ريفليشي اللي غادي ترجع في الان، هذه البارتي اللي دخلت، هذه هي اللي دخلت، هي اللي كنهضروا عليها. دونك لا نورم ديال هذه غادي يعطيني A1 يعني ديال الانسيدون غادي تجي لتحت A1 في الطروا. لا نورم ديال غير ترانسمي اللي مشات يعني اللي الي هي هذه تعطيني A3 عندي سير A1. انا كانت عندي A1 سير A3 هي يعني المقلوب ديالها فين راها؟ كانت عندي A1 سير A3 A1 سير A3. أنا دابا عندي A3 سير A1 يعني غادي يكون عندي العكس. يعني عندي العكس غادي نحاول نشوف كيفاش ندير لهم. غادي تعطيني 4 K1 K2 divisé par K1 زائد K2 au carré exponentielle moins I K2 A plus moins K1 moins K2 exponentielle I K2 fois A هنا au carré. كان هاد الشيء مضروب في exponentielle I K1 A يعني تطلع تولي exponentielle moins هادي كان مضروب هنا في هادي اللي عملنا بها قبيل، يعني تطلع تولي I K1 فوا A. هذا هو T. يعني باش نحاولوا نوصلوا للغولاسيون اللي راه عندهم نعملوا هنايا بK2 ونعملوا هنايا بK2 يعني K2 او كاري. شنو غادي تعطيني؟ 4 K1 K2 exponentielle I K1 fois A divisé par نعملو هنا بK2 يعني غادي تعطيني K2 au carré facteur de 1 moins plus K1 sur K2 au carré exponentielle moins I K2 fois A moins attention هنايا تعطيني K1 sur K2 moins 1 exponentielle I K2 fois A. هنا K2 au carré. K2 au carré يعني تمشي K2 مع K au carré تبقى غير K2 وهاد K2 نطلعوها الفوق غادي تبقى لي 4 K1 sur K2 exponentielle moins I K1 fois A divisé par 1 plus K1 sur K2
le tout au carré, exponentielle moins ik2 fois a, moins k1 sur k2 moins 1, le tout au carré, attention, au carré, exponentielle i k2 fois a. هذه t. هذه t. دونك حنا باغيين t كبيره، يعني بعد ما نسامبليفيو هذه باش نوصلوا للكالكيل، باش نوصلوا لداك الريزلت اللي راه عطيها لكم البروف. نجيو ورقه جديده. المهم حنايا تي اللي راهم طالبينها لكم تي كبيره، يعني الكوفيسيون دو ترانسميسيون تي كيساوي تي في تي ايطوال، هذه ديال لو سيستم، تي الكونجيكي ديال هذا. نحاولوا نقلبوا الورقه هكا حيت فيها الكالكيل بزاف. غير هنايا اتونسيون، هنايا a moins b au carré راه كتساوي b moins a au carré. متفقين معايا؟ يعني راه ما كاينش لا ديفيرونس a moins b au carré ولا b moins a au carré، هادي راه ما فيهاش لا ديفيرونس. المهم فين وصلنا هنايا t، لاحظوا معايا هنايا فيها شويه الحساب. 4 k1 sur k2 exponentielle moins i k1 fois a divisé par هادي نشروها. اسمها اللي تعطيني 1 بليس زوج k1، هاد الان شحال غادي تعطيني 1 في اكسبونونسيال ياك، ونشرو موان i k2 في a، زوج k1 sur k2 exponentielle moins i k2 في a plus k2 k1 sur k2 au carré exponentielle moins i k2 في a moins يعني 1 au carré يعني moins exponentielle i k2 في a. هاد الموان هادي اسمها تعطيني 1 او كاري موان زوجها في هاد الشيء بليس هادي او كاري مع الموان راني نشر بليس زوج k1 sur k2 exponentielle i k2 في a بليس يعني موان k1 sur k2 au carré exponentielle i k2 في a égale 4 k1 sur k2 exponentielle moins i k1 fois a شيء كله divisé exponentielle. لاحظوا معي هادي مع هادي، غير هادي مع هادي شنو غادي يعطيونا؟ هي عندي هنا الموان اكسبونونسيال اي كا ا، نعملو بهاد الموان يعني نضربوه في زوج اي ونقسمو على زوج اي، غادي تعطيني نعملو بواحد الموان هادي مع هادي، حيت الموان راه حدا اللي فيها البليس، نعملو بواحد الموان غادي تعطيني اكسبونونسيال اي كا دو موان اكسبونونسيال موان اي كا دو، نضرب في التحت زوج اي ونضرب في الفوق زوج اي، شحال غتعطيني موان زوج اي في سينيس كا دو في ا. هادي مشات زوج كا ان سير كا دو اكسبونونسيال موان اي كا دو سير زوج كا ان سير يعني زوج نقسم على زوج ونضرب في زوج غتعطيني هنايا بيناتهم البليس، تعطيني كوسينيس بليس 4 يعني غادي نضرب في زوج لتحت ونضرب في زوج والزوج مع الزوج تعطيني 4 كا 1 sur k2
كوسينيس كا2 أ. هادي مشات مع هادي. عندي هنا الموان و كا ان مع كا ان نعمل موان كا ان، حيت الموان راه حدا اللي فيها البليس. نعمل و نضرب في زوج اي، يعني غادي تعطيني بليس موان، غادي نعمل كا ان سور كا2 او كاري فوا زوج اي سينيس كا2 فوا ا. سيسا هادشي اللي عندنا ياك الواش. هاكا هنا شنو درنا؟ نشرنا هادي، نشرنا هادي، عندي هادي نشرتها هادي، فوالا. نجيو هنا عندي سينيس اي دو، هنا سينيس كا2 فوا زوج اي، وهنا فوا زوج اي، نعملو بالسينيس موان غادي تعطيني شتي شنو غادي يعطيني؟ كاطر ياك كا1 sur K2 exponentielle moins I K1 fois A égale خاصها تجينا من الخط هنايا وهنايا غادي نعملو بواحد الموان، والله هاد الموان نطلعوها والله بلاش. عندي موان غادي هي عندي موان زوج إي سينيس كا2 في أ عامل، هنا شحال غادي يبقى لي؟ 1، وهنا شحال غادي يبقى لي؟ بليس كا1 سور كا2 تو أو كاري. تو يعني غير هادو، ماشي لو تو أو كاري تا هادشي، بليس 4 كا1 سور كا2 كوسينيس كا2 فوا أ. هادي هي تي. متفقين معايا؟ دونك إلا بغيت تي كوفيزيو دو ترانسميسيون قلنا هو تي في تي إيطوال. تي إيطوال غير هنا ندير بليس وهنا ندير بليس صافي، الشي الآخر كلشي ريال. فين ما شت إي كندير حداها كانت موان نردها بليس، كانت بليس نردها موان. هنا موان غادي تولي بليس، هنا موان غادي تولي بليس، ونضرب غادي تعطيني يعني تي في تي يعني 4 غادي تعطيني 16 K1 sur K2 le tout au carré exponentielle بإكسبونونسيال مشات. هنا هادي ديال تي غادي تبقى لي موان زوج إي سينيس K2 أ عامل لي 1 بليس K1 sur K2 au carré بليس 4 K1 sur K2 كوسينيس K2 أ. متفقين معايا؟ هذا يلاه ديال تي مضروب في ديال تي بريم. تي بريم الفوق هاد الفوقاني ضربناه مع الفوقاني، وعاود نضربو التحتاني مع التحتاني، الفوقاني مع الفوقاني. هاديك بليس مع البليس ديال هادي مشات، كا1 سير كا2 يبقاو كيف كيف غادي يعطونا او كاري، 4 مع 4 تجيب لي 16. هنا غادي تولي لي زوج إي سينيس كا2 أ عامل 1 بليس كا1 سير كا2 au carré plus 4 K1 sur K2 cosinus K2 A. متفقين معايا؟ نجيب هنا واحد الورقة. دونك تي غادي يعطيني اتونسيون بديت نذكر بواحد الحاجة، عادو نحسبو تي ملي تكون عندي A بليس إي فوا بي عامل لي أ موان إي فوا بي، شحال هادي تعطيني؟ كتعطيني أ أو كاري بليس بي أو كاري. دونك هادي رابي
متفقين معايا؟ يعني ملي كتكون عندي ا موان بي في ا بليس بي سمو كنديرو حنايا كنديرو ا او كاري موان بي او كاري. هاكا هادي متطابقة هما اللي كنقولو هاد الدرجة الثالثة. ومنين نجيو نطبقو البي ديالنا هو هذا او كاري، يعني الاي او كاري تجيب لنا واحد الموان، هاديك الموان مع الموان تولي هنا بليس. اللي نفس السيناريو عندي بارتي رييل و بارتي ايماجينير. دونك تي غادي يساوي لي 16 K1 sur K2 au carré divisé par 4 sinus K2 A au carré عامل لي 1 plus K1 sur K2 au carré le tout au carré plus 4 يعني 16 كانت عندي هنا 4 K1 sur K2 يعني 16 K1 sur K2 le tout au carré. تمشي واحد الكاط منا، شحال كانت عندي كاط فوالا، تمشي واحد الكاط منا واحد الكاط منا واحد الكاط منا. متفقين معايا؟ دونك تي إيكال 4 K1 sur K2 au carré divisé par sinus au carré ديال K2 A فاكتور 2 هنايا شنو غادي تعطيني إلا وحدنا المقام؟ غادي تعطيني نخليوها هكاك 1 بليس K1 sur K2 au carré le tout au carré plus 4 K1 sur K2 le tout au carré. فوالا هذه هي تي. إلا بغينا نديطايوها نقدرو نزيدو نديطايوها، ولكن درنا واحد الغلط، نسينا ماشي غلط. هاد الكوسينيس شتو هاد الكوسينيس منين طلعناها هنا نسيناها، هنا نسيناها. دونك هنايا تعطيني كوسينيس كا او كاري، هنا كوسينيس كا او كاري، غير نسيناها في الحساب وصافي. فوالا نقدروا نختزلوا بهاد كا اسير دو ونقسمو هنا على كا اسير دو، تبقى لي تي إيكال 4 هنايا K2 sur K1 au carré عامل لي 1 بليس K1 sur K2 au carré le tout au carré sinus KA au carré plus 4 cosinus KA au carré. متفقين معايا؟ كات مشات كا ان مع كا ان، وهنايا ضربنا في كا دو سير كا ان، يعني ضربنا في كا دو سير كا ان لو تو او كاري في كا ان سير كا دو لو تو او كاري، بحال ما درنا والو، تمشي كا او كاري مع كا او كاري. ولكن من اختزلنا هذه تختزلت مع هذه مع هذه، وغادي تبقى كا دو سير كا ان، كا دو سير كا ان. داكشي اللي درنا. عندي هنايا لو تو او كاري، لو تو او كاري نرفع لو تو او كاري ونضرب هادشي في هاد التخربيق. يعني شنو غادي يعطيني؟ تي غتعطيني 4 divisé par K2 sur K1 عامل لي 1 plus K1 sur K2 au carré le tout au carré sinus K1 au carré plus 4 cosinus K au carré. donc هي تي ديالنا. إلا بغينا نوحدو المقام هنايا
غادي تعطيني K2. غير باش نوصل لكم ديك الغولاسيون اللي راه عطيها لكم. هانشي غادي تعطيني K2 sur K1 facteur de K2 au carré plus K1 au carré divisé par K2 au carré بحال ما درنا والو. هادشي كله au carré sinus K1 au carré plus 4 cosinus K1 au carré. منين نشرو غادي يمشي واحد K2 مع K2. هنا K2 تبقى لي 4 K2 au carré plus K1 au carré divisé par K1 K2 K1 K2 sinus au carré Ka plus 4 cosinus au carré Ka. فوالا هي هذه تي. دونك ندوزو الكوفيسيون دو ريفليكسيون. هنايا بالنسبة لهذا يعني جا في الحساب ديالو حط لكم بلي ان تي كتساوي 1 sur 1 plus K1 au carré moins K2